اتفضلوا اتفضلوا يا اخوانا، اتفضلوا. ها اخوانا، طبعا احنا يا اخوانا رمضان ده شهر عظيم وشهر توبه وغفران، والحسنات فيه مضاعفه. ايوه. عشان كده يا اخوانا احنا هنا سوينا حسنات تعادل قداميتنا. بالحيل. الله يا اخوانا، الكلام ده كبير. قالوا لنا في صلاة الجمعة الامام قال نفس كلامك ده، ولو عندكم حاجة غيرها قولوا يا اخوانا. يا زول، الامام في صلاة الجمعة ما تتكلم فيه تاني على البلوله، يقول زي ما يقول، مالك ماله؟ ما انا ما بحب التكرار، انا التكرار ما بحبه. انت ذاتك لو ما اعترضت بتكون مال بلوله. المهم يا اخوانا، احنا دايرين نسوي لنا حاجة نساعد ما ناس الحي حقنا ديل، خاصة الفقراء والمحتاجين. افضل الحال من بعضه، انت ما شايف براك كمان نحن نجيب من وين؟ لا لا يا اخوانا، احنا ما عندنا علاقاتنا، عندنا مجهوداتنا، عندنا اتصالاتنا، نشيل من الميسورين وندي المعسرين. اي يا فضيل، في ناس كثيرة محتاجة اللي عندهم حياة. صحيح والله، تحسبهم اغنياء من التعفف. البلوله ساكت مالك؟ ها؟ ساكت مالك؟ ده الموضوع ده انا ما معاكم فيه. ليه؟ يا اخي انا رقدت، عييت، قمت، في زول جاني، في زول فقدني. انا من رايي يا زول ياكل ناره. هعمل ايه وانت ايه؟ يا زول انا معاك. وانا ذاتي معاك. انا قوم امشي ما غير. يا زول مالك يا اخ؟ مالك انت في شنو؟ انا من قبل غنيت لك، انت سارح، حكيت لك 20 قصة، سارح، في شنو يا اخ؟ الحاصل شنو يا اخي؟ ناسك. ناسي ديل منو؟ ناسك بخططوا لعملية كبيرة. ديل منو؟ فضيلهم ليوه. فضل ديل انت مش معاهم اصلا؟ خليتهم، خليتهم من خط رؤوسهم مع بعض، انا خليتهم، لكن انا مفتح وعارف كل حاجة. يا اخي اقول لك حاجة، هاي. انت ما دام في حاجة نحن هم دخلونا فيها، نحن نبتين. مداهمة عديل كده؟ مداهمة عديل، بس الموضوع ده اللي تخطيط. يا زول اقول لك كلام، انت خطط وانا وراك. كويس يا فضيل، بنتلاقى فوق دهون.